بانه ترى لا تتوقعون انه العراق يعني يحتاج الى موارد ماليه، لا ما يحتاج الى موارد ماليه، هنا هذه بعض الادوات البسيطه ممكن ان يكون تغيير. عندنا نحكي على اكثر من 5 مليون شخص يعمل بالقطاع التجاري، 5 مليون تاجر ومستورد، هؤلاء عندهم اكثر من 80 تريليون دينار مخزونه بالبيوت مع شخوص الشعب. حقيقه هذه يحتاجون الى ادوات بسيطه لاستقطاب هذه الاموال. اولها تغيير هالشخوص، اي يعني اولها نبدا من ثقه المواطن، نعزز ثقه المواطن وبعدين نتخذ بعض القرارات والاجراءات السريعه. نسبه ثقه المواطن الان باداء يعني حقيقه يعني لا تتجاوز حسب تقديري الشخصي ومن خلال تعرفين احنا شغلنا ويا القطاع الخاص، يعني لا تتجاوز 10% بالحكومه وقرارات الحكومه. اعطيش الدليل بسيط على هذه المعادله. لحد الان ايش قد صار من تبدل القانون القرار الخاص بالتعرفه الجمركيه بالموانئ الحدوديه؟ لحد الان قسم كبير من التجار او المستوردين ما دخلوا بضائعهم، ما عندهم ثقه، يقول لك باي لحظه تدخل يتغير القرار هذا وتدخل على التعرفه القديمه، لان القرارات حقيقه هذا قرار التعرفه الجمركيه هو قرار ظالم الى الشعب بصوره عامه. شفتي حضرتك بانه الاسعار هي زادت اكثر من 70%، بالتالي